بالوعد. مرحبا بكم في حلقة جديدة من الوعره. ال victime تاع اليوم رياض بن عمر، مسكين راهو مع ريم في émission واسمها ريم عن النجوم. رياض انت موالف دير الاخبار والنشره، يا المهرب اليوم احد خلاص عليك في النشرة باش الكوابس تاع قراوج. مساء الخير مشاهدينا، حلقة جديدة اليوم مع تحويسة مع النجوم. وشكون الضيف تاعنا؟ الضيف تاعنا اللي تشوفوه في الشاشة الصغيرة وتشوفوه في الأخبار، يجيب لكم des fois أخبار شابة و des fois أخبار ماشي شابة، بصح en général أنا نعرف بلي كيجيب أخبار شابة. رياض بن عمر مرحبا بك في تحويسة مع النجوم من الصحراء وفي قلب. مرحبا بك ريم، شكرا جزيلا على الدعوة طبعا، وشكرا على انك جبتيني لقلب الصحراء لأول مرة. لأول مرة. Alors رياض بن عمر اليوم راك ضيفنا في تحويسة في الصحراء لأول مرة، جيتك في الصحراء، ها واش رايك في oups واش كاين؟ واش رايك في واش صرا؟ كيفاش خو؟ معليش خلينا نشوفو. وعلينا معليش on va reprendre هذيك la dernière. جيت حنقول لك في الصحراء راحة البال، ما كان circulation، الدنيا هانيه. انا طحنا en panne، عاينت روحي قبل ما نبداو l'interview. معليش les aventures في الصحراء مع ريم غزالي. الله يبارك الله. ما نقدرش نعيطوك شي واحد، انا ما جبتش التليفون تاعي، قالوا لي ما كاش. عندك ال réseau؟ قالوا لي ما كاش ال réseau. كاش ال réseau والو، aucune barre. اي غير حبسناك شي واحد. Oui parce que لهنا تبحر وشكون حي. مش دوك يعمرونا l'essence ولا كيف؟ بصح imagine طيح en panne واحد ما عندوش تليفون، ما كاش réseau، c'est dangereux. معليش انتم مع هذا اللي دخلكم من البلاد، هذا مع mécanicien ولا هذا يخدم معاك؟ هذا يخدم معاك؟ انا نعرفو ولد البلاد. D'accord، راني تكلمت معاه. نطلعوا معاه؟ استنى بصح شوف راني خليت لك les caméras، دوك كي نلحق لتما راني نعيط لهم يجوا لهنا، هذا يقدر يعاود يولي لهم باش يجيبهم من عندك. هو ينعتهم البلاصة. يا d'accord très bien، صحة صحة صحة. وعلينا وين يدونا هادو دوكا؟ السلام عليكم، ça va لاباس؟ لاباس الحمد لله، الله يسلمك عايشك صحة خويا. قال لك وين لازم توصلنا؟ هاي قاعدين مع النجوم وليت في رحله مع النجوم. شكون عطلة فيها؟ يا خا بلاش الزهر حنا كي شايفه. En général la première fois يقول لك كاين الزهر. الصحراء يقول لك la première fois كاين الزهر. الصحراء ترحب بنا. صح برك السيد ودابا رايح مجاني فاهمه ويدينا في نص الجبال مانيش فاهمه. خويا اسمح لي بصح حنا لازم نولوا centre-ville باش تولوا تجوا تجيبوا السيد من انا داخلين الصحراء. ما تقلقيش روحك. على من نروحوا la ville كاين قطوع. الدولة الدولة. الدولة الدولة. ايه normal عادي عادي. انا مريحين ما كان والو، عندنا كواغطنا. رانا ب les papiers. يا خويا بالعقل. بالعقل برك يا خويا. بالعقل يا خويا، واش بك راك تجري؟ يا يما. بالعقل يا اخو الله يسرك. تجري بصح؟ واش كاين؟ واش كاين؟ واش راك تجري خويا؟ ما كان والو، انا بكواغطنا. يا عندنا les papiers تاعنا. يا خو la vitesse الله يسترك نقص يا خو. يا جبت سلاح. يا خو نقص la vitesse، الله يسترك يا خو. اسكت علينا مالك. Sorry، لا لا اصبر يا خو، يا خو الله يسترك، واش كاين؟ فهمني برك انا ماشي. اسكت. اسكت خلاص يا خو، خلاص خبيك السلاح، طفلي معنا يا خو، الله يسترك، الله يسترك يا خو، حط سلاح وخلينا. اسكت علينا بالله، اسكت. خلاص انا ساكتين خويا، انا ساكتين. اشهد ان لا اله الا الله. يا خو حطنا هنا، الله يسترك يا خو، يا خو بصح فهمنا. بالله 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 فمك. خليني اشوفك تبكي يا رياض، خليني اشوفك خايف يا رياض، خلي الشعب الجزائري يضحك عليك يا رياض. ضغط على بالك، ضغط يا اخو، الله يسترك، ضغط. نقول لك بالله. ما بالك يطيرون علينا، حبط السلاح الله يسترك. ضغط يا اخو، ما حبش تفتح الباب. اسمع دوك يطيروا علينا. يا اخو ضغط يا حنقي. Les Algériens خذوا راحتكم، تضحكوا على رياض بن عمر، parce que على بالي نتوما تفرحوا كي تشوفوا واحد خايف. يا ربي الله. هربوا، ما حبش تفتح الباب، ما حبش تفتح الباب. هبط هبط هبط، نزل نزل يا شاف انا خاطيني، انا خاطيني. نزل نزل يا شاف انا خاطيني. اشون انا تهريب يا شاف، ماشي تهريب والله غير انا خاطيني يا شاف. نزل شوف نزل نزل، شوف البطاقة تاعي يا شاف. انا نزل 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 الارض يا شاف، يا شاف نزل. والله مصروعه ريم غزالي تاع تلفزيون معانا يا شاف. تلفزيون يا شاف هاي اللي كاين مصروعه، طلع عليها برك، شوف شوف برك يا شاف. يا شاف والله غير خاطينا احنا تاع التلفزيون. شنو سميته؟ رياض بن عمر، رياض بن عمر تاع الشروق. الشروق. نزل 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 الارض، نزل الارض. خاطينا والله غير خاطينا يا شاف. نزل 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 يا شاف حنا خاطينا والله غير نزل يا شاف. تهريب ها؟ والله غير خاطينا. شنو هذا؟ شنو هذا؟ والله غير خاطينا يا شاف، قسما بالله غير خاطينا احنا تاع التلفزيون. شنو هذا؟ كنا نسجلوا في حصة طاحت بنا هذه en panne يا شاف. نزل تهريب ها؟ والله غير خاطينا يا شاف. ترشى في السجن، ترشى في الحبس. نزل نزل. شكون اللي معاك؟ شكون اللي معاك؟ والله غير خاطينا معايا. شكون صحابك اللي هربوا؟ شكون؟ والله ما نعرفهم هذوك، ما نعرفهم. شكون اللي هرب؟ والله ما نعرفهم يا شيخ. شكون اللي هرب؟ والله ما نعرفهم. هاي لك اللي نعرفها ريم غزالي، شوفوها باكاي مصروعه، هذا ما كان يا شيخ. والله غير شنو سميتو اللي هرب؟ شنو سميتو اللي هرب؟ والله ما نعرفه يا شيخ. روح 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 يا شيخ، انا خاطيني يا شيخ. روح. والله غير ما عندي والو يا شيخ. يدك فوق راسك، يدك فوق راسك. خلاص امشي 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 امشي. تشوف يا شيخ انا خاطيني يا شيخ. امشي يا شيخ انا خاطيني. روح رياض بن عمر، حكمناك بالواره. كاميرا مخفية الواره. لا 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 يا شمسو، لا لا لا. اروح اروح. لا لا يا شمسو، يا ريم نوض نوض. رياض حكمناك بالوعره، مرحبا بك في برنامج ماشي قاعدة مع النجوم. قاعدة بالوعره. كاميرا cachée الوعره. هلا يا خاوتي بالسيف، وراه اللي كان يسوق وراه قريب قتلنا بصح هذيك الصوت. رياض شوف هنا كاميرا. وين قادر نشوف؟ شوف هنا كاميرا، شوف ما تخافش. Voilà toute l'équipe qui arrive. الوعره كاع. شوف هنايا 200 كيلومتر باش ديروا لي هكا. ما تعشاش طفله. شوف هنا قول حاجة للشعب الجزائري راهم يشوفوا فيك في رمضان وهم ميتين بالضحك. روح يا مسكين، شوف دربح دربح. ولي ولي هيا. اخهم شوفوا حكموني بالوعره. بالوعره. بالبليكس تاع واعرة، غير جات واعرة برك. يعطيكم الصحة وان شاء الله تجوزوا رمضان بالصحة والهنا وكل عام وانتم بخير. كان معكم رياض بن عمر. مشاهدينا الكرام، كان معنا رياض بن عمر. الحلقة الجاية تشوفوا victime واحدة اخرى.